Appel وحده كافيه باش تقضي على حلم 40 مليون مغربي. وشكون كبش الفداء؟ دياز هو اللي تحمل المسؤوليه. كلشي مهبط راسو، حتى واحد ما قدر يمشي يضرب بيناتي، هو ولا غادي يساهم في هذه العملية وفي هذه الاضحوكه. علاش؟ حيت مول الشيء خاف على بلاصتو. اخويا العزيز، سيدتي الكريمه، القواعد ديال الكره تبدلوا قدام عينو، كيشوف بلاصتو في خطر، حيت الا السنغال خرجوا شوها هو ما غيبقاش رئيس الفيفا. حرك les appels، حيت انا اللي كنظم كل شيء وانت بلد المستضيف، راه انا السميه، انا الافكار، انا وانت غير بلد مستضيف، وانت كذا كذا، وانا اللي كنخلص وانا اللي كندير كلشي وانا كنعطي الفلوس. Donc سمع، خاف على بلاصتي انا. Donc كبش الفداء اللي خصنا نحييوه على الشجاعة ديالو، ما نبقاوش نحطموه، هو دياز. حتى واحد ما قدر يكون في بلاصتو. شكون اللي كتخيلوه يكون في بلاصتو؟ هو صافي.